سلام الله عليكم، حياكم الله وبياكم. التهم دي جالسة تطبخ على نار هادئة هذا اليومتين على الشيخ المقدور صالح أبو شعر. خنوها أو بلوها ويشربوا معها. عيب جالسين الآن تلفقوا تهم وتجهز وتطبخوا أي ذي عسبر. هذا سبرت لا ماشي غير واحدة ثانية 20-30 تهمة، وبعدين تخلطوا وتدوروا وينوا ذي عسبر وأطلقتوا حملة إعلامية على الناس. هو كان ليس هناك أي مبرر. وحاب نقول لكم من البداية، مهما طلقتوا من حملة ومهما قلتوا من تهم ماشي، هذا ليس هناك مبرر لقتل الرجل ب30 رصاصة، سواء كان الرجال مزوي حتى بنت أسامة بن لادن، الرجال حتى كان ملحد مرتد كافر نهودي نصراني بوذي سوى إرهابي، أي تهمة بتلفقوها للرجال مهما كانت لا تبرر مقتله. في نظام قانون، في قضاء، وقف الرجال وبالزو دخل السجن إذا على تهمة ولا شيء، ولا القضاء يجري برغم أن هناك شكوك كبيرة حول القضاء ونزاهة القضاء في اليمن، إلا أنه قد يتم ضغط قد بحكم قضائي أو يعني شرع وقانون. لا تقول ليش التهمة هو كان نسوي هو عمل ما أدري إيش. يا أخي قد إحنا هنا بأمريكا عايشين، ذي بيقول إني قريم وإني بأني وأمريكا وما أدري إيش. أمريكا لو مهما كانت تهمتك يلحقوك حتى ب50 سيارة، وبعد يدوا طيارة هليكوبتر ويلاحقوك من مكان أحيانا بتمشي من ولاية لولاية ساعات. لا ما يطلعوا لك حاجة في الطريق حاجز وخزقوا الكفرة توقفت جاي يمسكوك بزوك وعرضوك على الحاكم صلى على رسول الله. عكس تهمة الرجل لا ما تكتب 3 طلقة 3 الرصاص. هذا يدلك دليل لا يخالط الشك ولا ريب انه في حقد دفين وانه مقصد وقتل الرجل بدم بارد. كان قاتل في محكمة، كان ارهابي في محكمة، كان مرتزق على قولكم في محكمة، كان ملحد سوى مهما عمل، ليس هناك مبرر لإراقة دمه ب30 طلقة مهما جبتوا من تام. علشان نقول لكم مسبقا ان هذه بتعدوها وتطبخوها لن يرضى بها احد، ولن يرضى بها اهل الضحيه ولا القبائل ولا الناس ولا ذي مخيمين. كل ما في الامر امسكوا القاتل ويش والقضاء ياخذ مجراه وحكم الله. هذا يشتوى الناس. اما لا حصلت القضيه في الجوف ولا في البيضاء ولا في مارب ولا في منطقه ثانيه وقامت الناس ضجت الحق يعني مشى القانون، لكن عند بعض الناس الطيب والمسالم ما يمشي القانون، هذا يدل على انه يعني فساد ونظام فاسد وقضاء فاسد وقضاة فسقه. هذا لا يخلط الشك ولا ريب. التهم خلوها عندكم، اجبروا خاطر اهل الناس هذولا ولا تجبروا الناس على اخذ حقوقهم بيداتهم. ما تشتروا ولا بلبله ولا تشتوي يعني من طاقه لا طاقه. قتل يقتل حق الله وشرع الله. من قتل يقتل. قتل والرجال كل من اطلق رصاصه عليه حقه هانك. زي ما ايش قتلت عدمته ذي قتلوا صباعي كلهم، قلت كلهم شركاء، كل واحد جلد من اصلي. والصمد نفس الشيء 6 و7 نفر قتلتهم كلهم، برغم من ذي زرع شريحه واحد على قولتكم. اطلق رصاصه واحده امسكوا ابوه ويا حكم الله فيه. التهم خلوها في بطونكم. عدم الرجال ما قد برد. بس حبيت اسجل هذا الفيديو استباقا لانه انا اعلم حق العلم وما يقول كل اليقين انهم بيخرجوا في اتهامات وبيدوا ناس وبيدوا بآرائهم وبيدوا يعني يقصد بشهادتهم وكذا عشان يميعوا القضيه. نقول لكم البدايه، مهما كانت التهمه التي ستلفقوها للرجل لا يؤدي الى مقتل. من انت ابوك لما تطلق على الرجال 43 طلقه؟ هرب عليك بنشر الكفر عليه وهو مطلوب. هرب ما قدرت له بلغ النقطه دي قدامك، ما قدرت بلغ النقطه دي قدامك بلغ النقطه دي في نقل يسلح. ادوا صوره الرجال صوره في كل مكان. انا يهرب انتوا لحقتوا على قولتكم انكم لحقتوا ذي قتلوا ابراهيم بدر الدين. لا مارب في خلال يوم 3 أيام وطلعتوه من تحت الارض وكان مكتبي تحت جيره، كان مكتبي تحت شجره تحت الحمامه وتحت الارنبه وما ادري ايش في القع، وطلعتوه قتلتوا الرجال. وهذا ما عاد قدروا تمسكوا ولا هرب. ما بيش مبرر. التهم خلوها في بطونكم، سلموا الرجال وحكم الله يمشي فيه وكفى الله من شر القتال ما لم. انا ما اقول هذا الكلام عندنا ولا احرض الطرف، ما حد عرض بدم اخوه ولا عيب دم اخوه ولا قريبه ولا واحد من اهله بدم بارد الا الذي هو ديوث ابن ديوث. والله ما يرضى برأس بقر في اخوه الا ابن حرام اذا كانت عمد. اما اذا هي بالغلط فبيض الله وجه من عفا ومن عفا فاجره على الله. سلام.